السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم ان شاء الله غندير معكم فيديو جديد اللي هما الكروكيطات بالدجاج. بالنسبة للوصفه البنات سهلة سهلة بزاف، وهكذا كتكونوا صايبتوا وجبة صحية للوليدات، كتحتفظوا بها بالمجمد ووقت ما احتاجيتوها كتجبدوها تخدموا بها. وبالنسبة للامهات اللي كيصايبوا يعني الماكلة للدراري اللي كيديو للمدرسة، يعني هاد الكروكيطات راه غادي يهنيوكم بزاف ديال الحوايج. كتنوضي الصباح كتكوني جبتيهم من ال congélateur كيديسكونخيلاو وكتحطيهم يعني على جانب. كتنوضي الصباح كتلقايهم موجودين، يعني غير كطيبيهم، soit طيبيهم ليه في الماكينة ديال هذا يعني كطيب من غير قلي، من غير القلي في الزيت، او كتقليهم ليه في الزيت. يعني كتشوفي الطريقة اللي انت كتحاولي الصحية اللي كتوكلي بها وليداتك. المهم البنات هاد الكروكيطات كما كتشوفوا حنا صايبناهم وغادي نديروهم في المجمد بالكميات اللي معقولة، يعني غادي نجبدوا الكمية اللي بغينا يعني في كل مرة باش نستعملوها. بالنسبة للبنات هاد الكروكيطات كما كتشوفوا المقادير اللي احتاجينا، كاين عندنا البيض البنات، كاين عندنا الفرماج، كاين عندنا الدجاج كما كتشوفوا راه كنطحنوه، عندنا شوية ديال الطحين force، وعندنا داك ال pain ال pain rallado. بالنسبة لل pain rallado البنات، اما كتختاروه بالنكهه ديال ال perejil والثومه، يا اما كتختاروا غير الخبز هكذاك يعني كارم ومطحون. البنات كما كتشوفوا هنا الدجاج كنطحنوه في الماكينة مع الفرماج باش كيجينا هكاك، يعني كيتزيدوا بنا وكيتكون متماسك لينا احسن. وبالنسبة للبنات المقادير اللي كنديرو او التوابل اللي كنديرو، بالنسبة للتوابل غادي يبقاو على حسب الذوق ديال كل اخت وعلى حسب كل واحد شنو اللقمة اللي كتعجبو يبنن بها او ينسم بها الماكلة ديالهم. بحال غادي تصايبي اللقمة ديال الكفتة ولا اللقمة ديال الدجاج العادي، يعني حتى هاد الكروكيطات كتشوفي نتيا باش بغيتي تنسميهم. بالنسبة للتوابل اللي اساسيين في هاد الكروكيطات، ال perejil يعني المعدنوس يكون مجفف، الثوم مجفف، البصل مجفف، وكنزيدو ديك الساعة الكوري وكنزيدو الملحة وشوية البزار. يعني ولكن هاد المقادير كامل اللي كنقول لكم يعني كل واحد يقدر يستعمل اللي بغاة هو، يعني ماشي بالضرورة. بالنسبة للبنات الفيديو راه شارح نفسه جميع المراحل، يعني منين طحنا دابا يا الدجاج، داك السر الدجاج اللي عندنا مع الفرماج، والمراحل راهم كاملين باينين وشارحين نفسهم. وكما قلت لكم البنات بالنسبة للتوابل هاد الاساسيين هما اللي قلت لكم، يعني كل واحد غيتبل بالطريقة اللي بغا وبالشكل اللي بغا وبالنسمه اللي بغاها يديرها في دوك الكروكيطات. كاين اللي بغى يزيد فيها الزعتر يزيد فيها الزعتر، اللي بغى يزيد فيها شي حاجة ديال شي منسم اخر من الكمون، ولا يبغى يزيد فيها، يعني كل واحد غادي يزيد اللقمة اللي بغا. ولكن المقادير الاساسية كما قلت لكم هي الثومه مجففة، البصل مجفف، الكوري وال perejil مجفف، يعني هادو هما اللي كيكونوا اساسيين. وبطبيعة الحال الملحة ما نساوهاش. نتمنى لكم البنات فرجه ممتعة، وكالعادة الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن التعاليق المحفزه اللي كتخليني دائما يعني ندير لكم فيديوهات جداد. وحاولوا تبارطاجيو البنات الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب لتعم الفائدة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وبالنسبة لهذا الفيديو راه ماشي انا اللي درته، درته الاخت ديالي فتيحه، لان انا في ظروف صحية ما كنقدرش ندخل المطبخ بزاف، يعني هي اللي صايباته. نتمنى تعجبكم الطريقة ديالها، تعجبكم يعني الوصفة، وفرجه ممتعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، وخليتكم في راحة الله. Sakınma yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin yine gel, yine gel. Sakınma yarım bana gel, bana gel. Sakınma yarım bana gel, bana gel. İhtiyacım var sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin yine gel, yine gel. Sakınma yarım bana gel, bana gel. Gözlerim yolda, kulağım sesledi. Ah neler yüreğim seni istedi. Yüreğim derdim. Nerede kimin gizlice sevişer? Sen bana sarıl, ben sana sarılır. Sarılı sarıla gizlice öpüşek. Çekinme yarım, bana gel, bana gel. İhtiyacın var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinme yarım, bana gel, bana gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. İhtiyacım var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. Yatmazdan evvel sen gidip yatardın. Tanışa bile sen fesat yatardın. Telefon elimden nere düşmezdi. Yatanda bile elimden tutardın. Endi ne zevk var, ne mesaj, ne de sen. Bir vah ama ki bulardır bana tek. Ama ki yine sevirem ben seni. Çekinmeden yar deyirem sana ben. Çekinme yarım, bana gel, bana gel. İhtiyacın var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinme yarım, bana gel, bana gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. İhtiyacım var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. Gel yine eve ikimiz bir olak. Sevişek yine sevgiden zavkala. Ayrı kalmalı bacarabilmirik. Gelerdin yine gel, yine gel. Sakın yarım bana gel, bana gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. İhtiyacım var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. Çekinme yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinme yarım bana gel, bana gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. İhtiyacım var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana gel. Gözlerim yolda, kulağım seslendi. Ah neler yüreğim seni istedi. Yüreğim derdi ben onsuz bağlama. Derdimle deli divane hastedi. Gel yine yarım görüşek, görüşek. Ah ebedi kimin gizleyecek sevişek. Sen bana sarıl, ben sana sarılır. Sarılı sarıla gizleyecek öpüşek. Çekinme yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var, sana gel, sana gel. Bir vakt gelerdin, yine gel, yine gel. Çekinme yarım bana gel, bana gel. Çekinmiyorum, bana gel, bana. Biraz daha.